خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم او زد ماروك. كنشكركم كيف العاده على الدعم ديالكم. الحلقه ديال هذا اليوم، اسبانيا تبدي تخوفها من اسلحه المغرب. هنا كنشوفوا بان المغرب كيرعب الجيران، لا الجزائر ولا اسبانيا، وراه ماشي في الطريق الصحيح ديال التسلح ديالو. وكذلك غادي نشوفوا المغرب بدا في العقوبات ديالو ضد تونس، وبدا كيفرض الضريبه على المواد والمنتوجات ديال تونس اللي كيدخلوا لعند المملكه المغربيه. واخيرا غادي نشوفوا تبندير جديد من القوات المسلحه الملكيه، وكاين قتلى وجرحى في صفوف البوليزاريو. كاين اخوتي هذا النهار واحد التبندير جديد في صفوف البوليزاريو. البوليزاريو مازال كيلعب مع المملكة المغربية، مازال كيتسلت وكيدخل عند المنطقة العازلة اللي المغرب خلاها تحت المراقبة ديال المينورسو ديال الأمم المتحدة، ولكن البوليزاريو مازال كيتسلت وكيدخل تما وكيبغي يدير تشويش. ولكن المغرب دابا حاضي البلاد ديالو، كتسمى المنطقة العازلة، ما كتسماش الأراضي المحررة ولكن ولات الأراضي المحرمة لعند البوليزاريو. هنا جاو بعد العناصر ديال البوليزاريو دخلوا المنطقة ديال المهيريز. مهيريز غادي نوريها لكم في الخريطة باش تشوفوها. هنا كاينة طائرة مسيرة قتلت 4 ديال العناصر ديال البوليزاريو، وكذلك جرحى بعدد كثير. هنايا واخا دي مستوره غادي يمشي غدا لعند المخيمات ديال تندوف. المهم هنايا هما بغاو يبينوا لعند دي مستوره بان كاين واحد الحرب مفتوح ما بين المغرب والبوليزاريو. حنا رحنا عارفين ديك الحرب هو حرب وهمي، كتسمى كيجيو يضربوا ويهربوا، ولكن ديك الخطه هذيك اللي كانت خدامه ليهم في السبعينات والثمانينات ما بقاتش خدامه دابا، حيت دابا المغرب ولات عنده اسلحه جد متطوره، التكنولوجيا جد متطوره. وهنايا المغرب ما كيضحكش، اللي يدخل كيتبندر. اليوم 4 العناصر ديال البوليزاريو تبندروا، وكذلك جرحى كثيره. صافي هنا سالينا. المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها. واخا دي مستوره راه ماشي لعندكم لتما، ما عندنا غرض. دخلتي قربتي دخلتي للحدود صافي كتنحى. المغرب ما كيضحكش. المغرب دابا عطى الشروط ديالو اللي هما كيف تكلمنا عليهم البارح، الحكم الذاتي. هذا هو الحل السياسي الوحيد، حاجه اخرى راهي ما كايناش. الحرب ما تقدوش عليه. المغرب راه قادر يدافع على الحدود ديالو، واللي قرب يجرب. كيف راكم كتجربوا دابا الجزائريون، داك العسكر ديال الجزائر كيدفع هاد المرتزقه، اللي كيدخل كيتبندر. صافي سالينا. صيفطوا كاع داك القياده كامله ديال البوليزاريو وداك المرتزقه كامله، كلشي غادي يتبندر، وغادي نهنيوكم من داك البوليزاريو كامل. الدنيا هانيه، حنا ما كنخسروا حتى شي حاجه. طائره بالتيليكوموند اللي يدخل كتعطيه للراس. صافي سالينا الكلام. هنايا دابا وصلوا لواحد المنطقه. في الاول كانوا كيهاجموا في هذه المنطقه هنايا جهه المحبس، كانوا كيدخلوا لجهه المحبس كذا، ولكن دابا وصلوا لعند المهيريز. المهيريز هو واحد الفيلاج حدا تيفاريتي اللي كاين هنايا. دابا دخلوا لهذه المنطقه هذه. واش دخلوا من المنطقه العازله الله اعلم، ولا دخلوا على موريتانيا وكيجيو يدخلوا لهذه المنطقه هذه باش يديروا تشويش ولا يهاجموا هنايا الجدار الامني المغربي. ولكن المغرب ما كيضحكش مع هذه المنطقه هذه، اللي دخل ليها كيتبندر ولات اراضي محرمه، باش ما يبقاوش يقولوا بان راه داك الاراضي اراضي محرره. ما كايناش شي اراضي ديال البوليزاريو ما عندوش شي سياده على الاراضي كيف كيبغيو ينشروها في الاعلام ديال الجزائر، ولا كاع داك البروباغندا ديال البوليزاريو. ما كاينش تما الفار ديال البوليزاريو اللي غادي يجي يتسارى تما، اللي يدخل كياكل العصا. دابا غادي نشوفوا القضيه بين المغرب واسبانيا. كنشوفوا بان اسبانيا مرعوبه خايفه من التسلح ديال المغرب. هنا
المغرب ولا كيفرض القوه ديالو. شفنا بعض الجرائد ديال اسبانيا كيقولوا بان المغرب هي القوه الصاعده وكذا وكذا. المغرب دابا راه قوه وكيفرض القوه ديالو على اسبانيا. دابا كاع داك التسلح ديال المغرب اخيرا وكاع الاتفاقيات الامنيه اللي دارها مع اسرائيل ومع امريكا، وكذلك السلاح جميع الانواع اللي دخلت لعند المغرب، لا من عند تركيا ولا من عند امريكا ولا من عند فرنسا ولا من عند اسرائيل، كتسمى واحد الاسلحه جد متطوره، رادارات اخر جينيراسيون، طائرات كذلك، مروحيات كذلك، دبابات كذلك، صواريخ جد متطوره، طائرات بدون طيار كذلك جد متطوره، البحريه كذلك. المهم المغرب ما كيشريش الخرده، كيشري شي حوايج اللي هما خطيرين جدا، حيت الا كان شي حرب، الحرب ديال دابا هو الحرب التكنولوجي، ما بقاش داك الحرب ديال شحال هادي اللي غادي تجيب انت الدبابات ديالك وانا الدبابات ديالي ومشاو سيدي في داك لي ترونشي وداكشي، ما بقاش داك الحرب هكا. دابا ولا الحرب كتسمى كيكونوا عمليات جراحيه شيروجيكال، كتسمى كنمشيو كنحطموا الهدف. اخيرا المغرب نشر القوه ديالو على الشمال ديال المغرب. شفنا قاعده عسكريه جد متطوره في شمال الرباط، وفيها تما انظمه صينيه طويل المدى اللي تقدر تحامي على البلاد، وكتسمى هذاك الشيء دفاع ضد اي هجوم جوي. وشفنا كذلك المغرب انشر السيطره ديالو على المحيط والمضيق ديال جبل طارق، ماشي المحيط، البحر الابيض المتوسط وجبل طارق. تما كاين واحد راح نتكلمنا عليها في واحد الفيديو، واحد نوع ديال الصواريخ من اسرائيل اللي هما انتيليجون، كتسمى متطوره، كتسمى كتمشي هي اللي كتقلب على الهدف ديالها، وإلا شدا شي رادار كتمشي تحطم الرادار اولا باش ديك ساعتين الصاروخ الثاني يحطم الهدف، وكتسمى العدو كيولي عمى والهجوم كيولي ساهل. ديك ساعتين الاهداف كتبقى باينه. هنا اسبانيا ولات كتخاف من هذا الشيء هذا، كتقول دابا راه واخا دابا صيفطت داك السفينه في داك الاولى عند الجزر الجعفريه، ودابا كنشوفوا احزاب كيغوتوا راه المغرب دار مزرعه الاسماك وكذا وكذا وراه كيستفز وكذا وكذا، هذوك المياه راه زعما كيخترق السياده الاسبانيه على داك المياه ديال داك الجزر المحتله وكذا. لا، المغرب هذا كيعطي الرخصه ديال مزرعه الاسماك، هو ما كيعترفش بالسياده ديال اسبانيا. الحصار على سبته ومليليه كتسماه حتى هذاك هو طرف في النزاع، وكيبين عند اسبانيا بان الا ما ارتبطيش والا ما اعترفتيش بالصحراء المغربيه ودرتي كيف المانيا، راه المغرب غادي يدقك اقتصاديا وكذلك حتى بالقوه. المغرب كيفرض القوه ديالو. المغرب ما غاديش يهاجم على اسبانيا، ولكن كيقول لها عندك وياك. دابا هي بدات كتخاف، ما بقاش عندها داك الدور ديال القوه اللي كانت كتلعبها في داك البحر الابيض المتوسط. دابا ولا المغرب عنده قوه كذلك جد خطيره وجد متطوره، وهذا الشيء كيفرح. هنا كنشوفوا واحد اللي كان هو رئيس وكالة الأنباء الإسبانية، هاد السيد هذا كيقول بأن مدريد مقلقة من داك العلاقات اللي كاينه بين امريكا والمغرب. دابا المغرب اختار امريكا اختارت المغرب كحليف استراتيجي وحيد في المنطقه، وكيتخلى على اسبانيا. وهاد الصحفي اللي هو معروف اللي هو لويس ماريا أنسون كيقول بان دونالد ترامب اعترف بالسياده المغربيه على صحرائه، ولكن جو بايدن ما غاديش يرتجع نهائيا بلا ما تحلموا. راه مازال عندهم واحد الامال. كنشوفوا دابا الحكومه ديال اسبانيا ولا كاع ديك الاحزاب ديال اسبانيا اللي ما كتبغيش المغرب واللي ديما كتخرج ليه بالعداوه، مازال عندهم واحد الامال كما بايدن يرتجع. بايدن ما غاديش يرتجع، كاع الاداره بايدن ما غاديش ترتجع، حيت كتسمى الدولة اللي اعترفت، ماشي ترامب اللي اعترف ولا انسان ولا بشر واحد اعترف، راه الدولة اللي اعترفت.
دابا حنا شفنا الخريطات كاملين اللي نشرتهم اخيرا، السي اي ا، شفنا ابل، شفنا كاع وزاره الخارجيه الامريكيه، كلشي كينشر الخريطه كامله ديال المغرب والدعم الكامل بالاسلحه، باللوبي، بالاموال، بالاستثمارات، بكل شيء كتسمى كاين واحد الدعم قوي. وهنا هاد السيد هذا كيقول بان راه كذلك دابا امريكا بدات كتخلى على اسبانيا. رحنا تكلمنا على ديك القاعده العسكريه ديال الروطه اللي تقدر ترجع لعند ينقلوها لعند المملكه المغربيه. هنا دابا اسبانيا كتقول ديك القاعده ديال الروطه تقدر تكون في المغرب. كيشوفوا بان المغرب كذلك القوه ديالو لا البحريه ولا التكنولوجيا، القاعده العسكريه في شمال الرباط، وكذلك قاعده اللي غادي تكون هنا مع اسرائيل على حسب بعض المصادر، قاعده جويه قريبا من مليليا. كتسمى كاع هادشي ولا كيخوف اسبانيا، وهادشي جد مفرح. وهنا كنشوفوا بان المغرب ماشي في الطريق الصحيح ديال التسلح ديالو، ما كيختارش الخرده، كيشري واحد الاسلحه اللي هي جد متطوره اللي هي كتخوف الجيران وكتخوف اسبانيا. وماشي اول مره اسبانيا كتخرج بهذا الكلام هذا بان المغرب راه ولات دوله قويه باسلحه جد متطوره ولات كتخوفها بزاف بزاف بزاف. هنايا دابا القضيه ديال تونس، القضيه ديال تونس شفنا اخيرا في هذه الايامات بان المغرب تراجع على داك الاتفاقيات ديال التجاره الحره بين المغرب وتونس. هنا شفنا الرئيس التونسي داك التقارب ديالو مع الكبرانات ديال الجزائر، وشفنا كذلك شنو دارت تونس في التصويت على القرار الاخير 26/02 ديال الامم المتحده عند قضيه الصحراء بان انسحبت، ما صوتتش لصالح المغرب. وشفنا بعد واحد شويه ديال العداوه. هذا الشيء راه جاي من عند الرئيس الديكتاتوري. حنا ما كنهضروش على الشعب التونسي خوتنا حبابنا، ما كاين حتى شي مشكل معاهم، ولكن دابا كنشوفوا بان هذا الرئيس هذا بهاد الديكتاتوريه ديالو والديكتاتوريه الدستوريه اللي راه دارها، وهذا السيد هذا بحال اللي تباع عند الجزائر. دابا التجاره الحره اللي كانت من تونس كتجي لعند المغرب، كاع داك المواد ديالهم المنتوجات ديالهم كانوا كيدخلوا للمغرب، والمغرب عنده اتفاقيات مع مع بزاف ديال الدول، عنده تجاره حره مع امريكا، مع اوروبا، مع الامارات، كانت كذلك مع تركيا وحبسناها، ومصر حبسناها حيت داكشي ما كانش هو هذاك. دابا تونس النوبه ديال تونس، والمغرب كيفرض دابا الضريبه ديال الجمارك ديال 17.5%. اي منتوجه ديال تونس اللي كتدخل عند المغرب يخلصوا عليها الضريبه ديال 17.5%. هنا كنشوفوا التبادل بين المغرب، التجاره بين المغرب وتونس. المغرب كيستورد 236 مليون دولار من عند تونس، كيعاون التجاره والاقتصاد ديال تونس، وتونس كتشري من عنده غير 89 مليون فاصله 26 من عند المغرب. كتسمى الميزان كان لصالح تونس. المغرب كيعاون تونس في هاد التجاره ديالها والاقتصاد ديالها، ولكن هادو حتى هما كينكروا الخير. هاد الرئيس هذا، انا كنهضر على الرئيس كينكر الخير. دابا بدا كيلعب مع الكبرانات، جابها في راسو. المغرب دابا ولا كيفرض الضريبه، اتخلص اخويا اللي غادي يدخل عند المملكه المغربيه غتخلص عليه. ودابا ما تقدرش تدخلوا لعند المغرب وتكون عندك مثلا سيكورسال اخرى باش تولي توزع داك المنتوجات ديالك، تدخلهم من المغرب ومن المغرب تولي توزعهم لعند اوروبا مثلا، حيت المغرب عنده اتفاقيه ديال التجاره حره كتسمى منتوجه ديال تونس تدخل لتونس للمغرب ما يخلصش الضريبه، ومن المغرب يولي يتوزع لعند اوروبا ولا لعند امريكا ما يخلصوش عليه الضريبه. هذا كتسمى كان فاتح ليهم المارشيات، ولكن دابا داك المارشيات تبلعوا وكذلك الضريبه تخلص. هنا غادي نشوفوا داك السياسه ديال هذا الرئيس ديال تونس اللي تبع عبد المجيد حاشاكم، تبع الكبرانات. حتى داك 300 مليون دولار اللي كانوا واعدوهم اللي عطى فيها واحد القلاده ما دخلتش لعند البنك الرسمي ديال تونس، ما كايناش. كتسمى كذبوا عليهم
كذبون كذب على الرئيس قيس سعيد، حتى ديك 300 مليون دولار ما جاتش لعند تونس. كل شيء غير الوش، كيخصهم دابا تونس تجي معاهم كذا كذا، والهضره والكذوب وشي حاجه ما كاينه. واللي هو مؤسف لعند تونس هما رجال الاعمال ديال تونس. رجال الاعمال ديال تونس هاربين، كيهربوا من تونس وكيجيو يستثمروا في المغرب. كاع داك رجال الاعمال اللي عندهم لوزينات وعندهم الشركات وعندهم المال والفلوس كيهربوا من تونس وكيجيو للمغرب باش يستثمروا في المغرب. وهنا تونس غادي توقع لها المشكل ديال الشوماج. بزاف ديال اللوزينات اللي غادي يبلعوا في تونس، واللي توانسه غادي يجيو يخدموا مغاربه ويخدموا من المغرب وما عندهم غرض، حيت جبروا تما كاين واحد الديكتاتور اللي تابع الكابرانات اللي ما مخليهمش يديروا البيزنس كما بغاو. كيهربوا من تونس وكيجيو لعند المغرب ولا يمشيو للامارات ولا لفرنسا، ولكن الاكثريه كيدخلوا لعند المملكه المغربيه. هنا باش تشوفوا كيفاش تقلبت طاوله على تونس. شكرا لكم اخوتي على المتابعه ديالكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله، والله يحفظكم.